اذا على الابواب، العجانه اللي غتزين كوزينتك. جبنا لك la marque دايكو في ثلاثة ديال les tailles promotion. la taille الاول دايكو 6 يترو، 1300 واط. le bol ديالها، شوف الشهيوات اللي تشهيتي عندك في الكوزينة حضريها ليك واللي عزيز عليك، ب les accessoires ديالها ثلاثه، كلشي كاين. والثمن 929 promotion عوض 1200 درهم. وما تنساوش القياس عاوتاني ما بين العجينة والدقيق، ديما ديري القياس يكون كلشي هادشي يكون 6 يترو. شوفوا العجينة الثانية 9 يترو، حتى هي ب le bol ديالها، بال cacheur، كاين فيها ال cacheur، فيها les vitesses، تا هما طالعين بسته les vitesses. le bol حتى هو كبير، الشهيوه اللي جات على بالك حضريها لك واللي غالي عليك، و les accessoires حتى هما كاينين. والثمن 1199 درهم عوض 1500 درهم promotion. وما نساوش عندها ال vitesse ديالها، شوف نحضروها دابا، دير لها بحال هكا، كتحدد الوقت اللي بغيتي، كدير لها الواحد وكتبقى خدامه و silencieux. ومنشوفوا الحجم الكبير 11 يترو الكبيرة لثمن 1399 درهم عوض 1699 درهم. وما نساوش عاوتاني الحجم الكبير inox حتى هي 1500 واط. وهذا الشيء كامل العجانه عندك يجوا فيها les ventouses ديالها لاصقين، ما كتحركش، كتبقى لك فوق الرخامه، الشهيوه اللي جات على خاطرك، les accessoires ديالها كلشي كاينين promotion. مرحبا بكم.